مؤسفة في أثناء زيارة طبعا رئيس الفيفا للجزائر اتحاد الحراش مع جمعية وهران. أحداث مؤسفة، فيديوهات وصور تأتينا من بعض الأصدقاء في الجزائر، كثيرة الأحداث، وخاصة أثناء زيارة رئيس الفيفا. رئيس الفيفا عندكم وجدت هذه الأحداث. مباراة كنا نتمنى نشوف أحداث جميلة فيها. إكرام الضيف للأسف. ويقول لك نتمنى أن نقل البطولات إلى الجزائر. أنت وين نقل البطولات؟ أنت عندك هذه مهزلة في هذه المباراة، في المباراة أبو خليفة. شفت طبعا الأحداث كبيرة. طبعا شيء كان مخزي بوجود رئيس الاتحاد الدولي. هذا الشيء صراحة غير مقبول وشيء مسيء للاتحاد الجزائري كونه هو المنظم لهذه المباريات. فما كنا نتمنى أن نشوف مثل هذه الأحداث بوجود رئيس الاتحاد، لأن هذا يعني يعكس انطباع يعني سيء للمسابقة والاتحاد والمنظومة الرياضية بشكل عام في الجزائر. فيعني الواحد ما يتمنى يشوف مثل هذه الأحداث، لكن يعني يمكن جت هذه عشان تفضحهم يعني امام رئيس الاتحاد الدولي. رئيس الاتحاد الجزائري نعم. وينه مش موجود. انت لما توصف يا ابو حميد تفضل الامور بالمؤسفه فانت استعملت اقل وصف في انك تقدر توصف فيه. لا هاي مو مؤسفه، هذه احداث كارثيه تسيء لرياضه الجزائر، تسيء لرياضة الجزائر، تسيء للمسؤولين في الجزائر، تسيء لكل شيء في الجزائر. صحيح. لأن هذه اللي تنقل لك أنت اليوم الواجهة اللي أنت تنقل. إذا أنت هاي واجهتك معناته أنت اليوم الأمان عندك مشكلة. ما في. الأمان عندك صفر. ما في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم مجددا في قناتكم اس سبورت. هذا تأكيد لما قلناه سابقا من طرف استوديو في الإمارات، من طرف الصحفي والإعلامي الكبير عبد الله الكعبي، اللي تكلم على الأحداث التي حدثت هناك في الجزائر والتي ترافقت مع زيارة رئيس الفيفا إلى الجزائر. وهذا الملعب اللي افتتحوه مؤخرا واللي كيعتبروه واحد من الملاعب الجميله في الجزائر. شو الصور ديالو؟ الملعب سميتو كاليبتوس اللي افتتحوه مؤخرا في الجزائر، وكيقارنوه بملعب مولاي الحسن بلا حشمه بلا حياه. كيقارنوه بملعب مولاي الحسن وملعب البريد. لا حول ولا قوه الا بالله. وانما انها لا تعمل الابصار وانما تعمل القلوب التي في الصدور. دابا هذا الملعب كيقارنوه بملعب مولاي الحسن وملعب البريد، والله ما كيحشموا بالله. ماشي بزاف باش فتحوا هذا الملعب. تلعبت فيه المباراه الاولى، المباراه الثانيه ناقص احداث الشغب. يا سبحان الله، يا سبحان الله. نفس الفيلم تكرر في الملعب اللي اهداه الفريق المولوديه الجزائر، اللي هو ملعب مسمينو علي عمار ولا شي حاجه بحال هكا، ملعب دويره. هداوه الفريق مولوديه الجزائر، لعبوا فيه الماتش الاول ديالو. الماتش الثاني غادي يلعبوه برسم دوري ابطال افريقيا مع الملعب التونسي اعتقد او الاتحاد المنستيري، واحد فيهم. ناض فيه الشغب وهرسوا الكراسي ودقدقوا داك الملعب. هنا كنرجعوا لديك النقطه ديال ان النظام الجزائري حينما يقوم بشحن الشعب ديالو فراه كيشحنوا على المغرب وعلى دول اخرى. راه في نهايه المطاف هذاك الشعب غادي ينفجر في الجزائر، غادي ينفجر فيهم. وهادشي اللي كنشوفوه. كيتم الافتتاح ديال ملاعب جديده، مباشره بعد ذلك كيشخشخوهم كاملين. هذاك الملعب شخشخوا الكراسي، شخشخوا المدرجات، الروينه. كينوضوا الروينه. هانتوما شوفوا شنو وقع، شوفوا الصور امامكم. هذا بالتزامن مع زياره رئيس الفيفا الى الجزائر. هذو اللي كيقولوا ان الكاف ظلماتهم لانهم ما نظموش بعض المسابقات اللي كانوا دخلوا فيها بالسباق مع المغرب. باش غتنظموا؟ واقول لي باش غتنظموا بهذا الشكل هذا بهذه الملاعب؟ هذه ملاعب افريقيا راه فيها احسن من هذه الملاعب هذه. الا مشينا مثلا لانغولا نلقاو ملاعب احسن من هذه. مشينا مثلا طنزانيا غنلقاو ملاعب احسن من هذه. مشينا لدول اخرى ما عرف شكون غنلقاو ملاعب افضل من هذه. احداث مؤسفه في اثناء زياره طبعا رئيس الفيفا للجزائر.
اتحاد الحراش مع جمعية وهران، أحداث مؤسفة، فيديوهات وصور تأتينا من بعض الأصدقاء في الجزائر. كثيرة الأحداث، وخاصة أثناء زيارة رئيس الفيفا. رئيس الفيفا عندكم وجدت هذه الأحداث. مباراة كنا نتمنى نشوف أحداث جميلة فيها. اكرام الضيف للأسف اكرام الضيف جاء عندهم رئيس الفيفا بغاو يوريوه الصوره ديالهم الحقيقيه. هادشي اللي كاين. هذه الصوره الحقيقيه ديال الجزائر، هذه هي الصوره الحقيقيه، هامش فوق هامش. هانتوما كتشوفوا الصوره ابلغ من اي تعبير. وكما قلت هذا ملعب جديد، ملعب يلا افتتحوه. ملعب كيهز الى شي 12 و 13 الف متفرج. كنشوفوا هنا الهراوه والشغب ما بين الجماهير واعتداء على السلطات الامنيه. يعني مشاهد كتبين لك الوضع الداخلي في الجزائر، الوضع مزري. وشفنا ديك المره تعليقات كيتكلموا على ان بدل ما انهم كانوا يبنيوا لهم هذا الملعب في المنطقه ديال الحراش، كانوا انهم يبنيوا لهم مدارس. هذا الكلام ديال الجزائريين، كيطالبوا بمدارس، كيطالبوا بمستشفيات، كيطالبوا بلقمه عيش، لان الاوضاع في الجزائر مزريه جدا. الاجور راها طايحه بزاف مقارنه بالدول الافريقيه. يمكن هما باقي عندهم ديك المواد مدعومه، لكن الدعم راه ماشي شي دعم، والاجور طايحه. بالتالي الوضعيه ديال الجزائري هناك بالجزائر راه مزريه. وعاد كيبقاو ينفخوا فيه، كيبقاو يعمروه على المغرب. المغرب القجاع، المغرب القجاع. هو كيتشارجا فمن غادي يطرطق. راه في نهايه المطاف راه واحد الميكا ملي كتبقى تنفخ فيها، انت كتنفخ بالهواء، او مثلا هذاك اللعبه نفاخه انك كتبقى تنفخ فيها. في نهايه المطاف الا داك الهواء زاد على الحجم ديالو الاصلي غتنفجر. واخا ما تنفجرش في ديك البلاصه اللي باغيها انت، غتنفجر عندك. وهادشي اللي وقع للشعب الجزائري. هما كينفخوا فيه، كيعمروه، في نهايه المطاف غادي ينفجر فيهم. وحنا كنشوفوا الان اشنو كيوقع عندهم في بعض المباريات. يعني اعمال شغب كارثيه وصادره عن الا تشوف المصدر ديالها ما كتلقاش المصدر. يعني الشعب اصلا مشارجي وكيتضارب مع الامن. فهذا ما كان متابعينا الكرام، ما تبخلوش علينا بالتعليقات ديالكم وتابونوا في القناه باش يوصلكم الجديد ديال اس سبورت. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.